الحمد لله الذي جعل في كل زمان بقايا من أهل العلم يبصرون أهل العمى ويصبرون على الأذى. وصلى الله وسلم على إمام الهدى وآله ومن اختفى. أما بعد، فاعلموا أن حاجتنا إلى العلماء الربانيين فوق كل حاجة، فهم في الناس كالشمس للدنيا والعافية للناس، فلولاهم كانت ظلما بأهلها، ولكن هم فيها بدور وأنجم. فإذا مات العلماء تحير الناس واندرس العلم وانتشر الجهل والفساد، وحصل ما كان يخشاه رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله: إن الله لا ينتزع العلم من الناس انتزاعا، ولكن يقبض العلماء فيرفع العلم معهم، ويبقى في الناس رؤوسا جهالا يفتونهم بغير علم فيضلون ويضلون. متفق عليه. والعبرة من ذهاب العلماء أن يجتهد طلاب العلم للازدياد منه بأخذه عن أهله الأكابر قبل ذهابهم لتعويض النقص الذي حصل في الأمة. نسأل الله أن يغفر للشيخ صالح اللحيدان، وأن يرفع درجته في المهديين، وأن يبارك بمن بقي من علمائنا، إنه سميع مجيب. اللهم أصلح وسدد أئمتنا وولاة أمورنا، وافرج لهم في المضائق، واكشف لهم وجوه الحقائق. اللهم اجزي جنودنا وحماة حدودنا خيرا كثيرا. اللهم من أرادنا أو أراد بلادنا ومقدساتنا وحرماتنا بسوء فاقطع دابره. اللهم صد عنا غارات أعدائنا المخذولين. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم ادفع عنا الوباء والبلاء والغلاء وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من عمل يخزينا، ومن غنى يطغينا، ومن فقر ينسينا، ومن صاحب يردينا. اللهم صل وسلم على رسولك القائل: أكثروا علي من الصلاة في كل يوم جمعة، فإن الصلاة أمتي تعرض علي في كل يوم جمعة، فمن كان أكثرهم علي صلاة كان أقربهم مني منزلة. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.